بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم। अल्लाह के नाम के साथ जिसके नाम के साथ ज़मीन व आसमान में कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुंचाती और वही सुनने वाला और जानने वाला है।